السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم جميعا. في الفيديو ده إن شاء الله هنبتدي نتعلم طريقة رسم الأشكال الأساسية، المربع والدايرة والبوليجون، في برنامج جوجل سكتش أب. عشان أبتدي أرسم في برنامج جوجل سكتش أب، كل اللي عليا إن أنا هروح لشريط الأدوات الخاص بأدوات الرسم. هروح على الشمال هلاقي الشريط بتاع الأدوات. عشان ابتدي ارسم المربع، هلاحظ ان الايقونه بتاعت المربع موجوده عندي، هضغط عليها. البرنامج بيطلب مني ان انا ادخل له اول نقطه في المربع ده، هضغط كليك. ثم بعد كده ابتدي اسحب. بعد كده البرنامج بيطلب مني النقطه الثانيه، اضغط كليك. هلاحظ ان الشكل اتحول معايا الى سطح. طالما تحول معاك الى سطح كده يبقى انت شغال صح. طيب، الخطوه الاخيره عشان احول الشكل ده لشكل 3D، هروح لامر بوش واضغط عليه، ثم اروح للسطح اللي عايز احوله ل 3D واضغط كليك، ثم اصعد الى اعلى واضغط كليك. هلاحظ ان الشكل اتحول معايا الى شكل ثلاثي بطريقه بسيطه وسهله. طيب، الشكل الثاني اللي عايز ارسمه وهو الدايره، نفس القصة. هروح لشريط أدوات وهروح لأيقونة الدايرة وأضغط كليك. البرنامج بيطلب مننا نديله أول نقطة، هضغط كليك. ثم بعد كده أسحب وأديله نصف القطر، أو أديله النقطة الثانية اللي هي نصف القطر بالنسبة للدايرة، ثم أضغط كليك. هلاحظ إن الشكل اتحول معايا إلى سطح. عشان أحوله لشكل 3D، هضغط على أمر بوش، ثم أضغط كليك واصعد الى اعلى، ثم اضغط كليك. اخر شكل معانا في المحاضره دي وهو البوليجون. عشان برضو ارسم البوليجون، هضغط على الايقونه، ثم اديله اول نقطه واسحب واديله النقطه الثانيه. نفس القصه، الشكل هيتحول معايا لسطح كده، يبقى انا شغال مظبوط. عشان احول هذا الشكل لشكل ثلاثي الابعاد، هروح لامر بوش واضغط على السطح واصعد الى اعلى. الشكل هيتحول معايا لشكل ثلاثي الابعاد. طيب، لو عايز كمان ادي خامات لهذه الاشكال، كل اللي عليا ان انا هروح من على اليمين اختار الخامه من الجزء بتاع الماتيريال، اضغط على اللون اللي انا عايز اديهوله، ثم اروح للاسطح اللي انا عايز اديها الخامه واضغط عليها، واضغط على الشكل على السطح الثاني، ابتدي الف عليهم سطح سطح واديهم الخامه اللي انا عايز اديها لهم بهذا الشكل. عايز لون مختلف اضغط عليه، وليكن هديه للشكل بتاع الدايره ده. عايز لون تاني للسطح ده بتاع المربع، اختار برضو اللون واديله. كده يبقى احنا اتعلمنا ازاي نرسم الاشكال البدائيه، المربع والدايره والبوليجون في جوجل سكتش اب. اتمنى يا رب اكون قدرت يعني اعرفكم اكتر بالبرنامج. الى ان نلتقي ان شاء الله في فيديوهات تفصيليه اكتر لشرح الاوامر بتاعه برنامج جوجل سكتش اب وطرق الرسم المختلفه بطريقه تفصيليه. اشكركم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.